ضجة كبيرة حول أجار البيوت بهيدي الفترة بظل الحرب القائمة بالجنوب. خلينا نشوف رأي العالم بالموضوع وإذا حيطلعوا من الجنوب أو لا. صار في غلا منيح، 400، 500، 600 دولار. إذا صار في حرب ناويين تطلعوا؟ لا. باقيين هون؟ باقيين هون إن شاء الله. سمعت بأجارات الشقق؟ هيدي استغلال للناس، بس كمان أنا بقول هيدي شيء من ال social media، لأنه عندي صاحبي زهير من حاصبيا درزي، بيوته مفتوحة، عنده كذا فيلا فاتحة للعالم كلياتها. ما يعني عم بحس أنا social media هيدي شوية عم بيبالغوا بالمواضيع. وعندي صاحبي الثاني كاميليو، بطرابلس، مسيحي كمان، بيته مفتوح. ما بعرف، بحس أنا في مبالغة بالمواضيع. ما شي حيهزنا، باقيين لآخر نفس مع المقاومة. حرام المهجرين عم يأجرون الشقة ب 2000 وب 1500 وب 500، تركين الدنايا تاعولهم وتركين العالم وأرضهم ورزقهم عم يأجروهم بهالقد، مش حرام؟ حرام استغلالها. أنا عندي شقة قعدت فيها ناس ببلاش. الأجارات هذه استغلال، وبعدين هو الدولة لو عندنا دولة بتحدد الأجارات ما كنا بنوصل لهذه المرحلة. رفعوا الأجارات والمنطقة الأمنية فضيت، اجوا لهون صاروا يستغلوا الموضوع، صاروا يرفعوا الأجارات. عندك ناس استغلوا الفرصة، أجروا البيت 250 دولار،